السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، 29 ديسمبر 2024 من المدينة المنكوبة عين مليلة، بالضبط من عمارات القمامة نسميهم هنايا. ها هي القمامة، العام 12 شهر شتاء وصيف. المشكل تقول لي وين هو الشيخ؟ المشكل ها هو يا جماعة. وين هذا؟ زعما ستاد جديد في النيلو، سما عنده même pas 6 شهور من اللي داروه ولا 7 شهور. وين يلعبوا الولاد؟ معليش، ها هو ال gazon هذاك هو، معليش شوية مازال حاكم، ثم يدور عليه العام ونشوفوا. ها هو المشكل وين يا جماعة. normalement هذا يا اخي ال carré هذا مدير للولاد الصغار باش يديروا الطاقة السلبية تاعهم لهنا، يجريوا ويديروا يلعبوا بالون. شوفوا واش فيه من الداخل، ها هو فيه القمامة، فيه الزجاج، فيه القزاز، فيه جميع القروع تاع النيلو، البلاستيك. ها هو يعني ماشي بلاصة تاع، ولاش بلاصة تاع لعب، يعني راهي danger كبير على الاولاد، ربي يسترهم برك. ويبقى السؤال: اشكون المسؤول وشكون المضرور؟ السلام عليكم.